السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي وأعزائي، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج حادثة وعظة. فضلا اشترك في القناة، فعل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد، وادعمنا باللايك والشير. الحادثة بتاعتنا النهاردة الحادثة اللي هي حديث الساعة دلوقتي. كل الجمهورية بتتكلم عليها، فيها ملابسات كتيرة جدا جدا جدا، محدش قادر يوصل للحقيقة بتاعتها فين. والحادثة ديت اللي هي حصلت في 10 رمضان، الحي ال11، عمارات مصر الحجاز. وديت لما واحد قتل طليقته بعد ما اتجوزت، والتفاصيل هنقولها لكم في الحلقة ديت ان شاء الله تعالى. اصل البداية او اصل الحكاية من البداية، من 14 سنة. عبد الله كان شاب زي اي شاب عايز، شاف ايمان وهي كانت بنت بلده، حبها وتقدم لها، واهل ايمان وافقوا على عبد الله. عبد الله اتجوز، قعد سنتين مع ايمان، وبعد سنتين اضطر انه يسافر السعودية علشان يحسن معيشته ليه ولمراته ولاولاده، ويحاول يكون مستقبل افضل لاولاده. عبد الله اتغرب 12 سنة، كان بينزل اجازات وبيروح ويجي، وكانت علاقته مع مراته كويسة. لكن بعد ما قضى 12 سنة في السعودية ورجع، لقى ان ايمان مش قادرة تعيش معاه، وقالت له طلقني لو سمحت يا عبد الله. بدأت تتلكك، بدأت تتحجج، واصرت على الطلاق لحد عبد الله ما طلقها. عبد الله من خلال غربته ال 12 سنة وتعبه وشقاه في السعودية، قدر انه يشتري شقة في الحي ال11 في عمارات مصر الحجاز. ولما ايمان اصرت على الطلاق، طلقها وساب لها الشقة اللي هو شاريها بتعبه وبشقاه وغربته اللي دفع تمنها دم وايام وسنين من عمره، سابها لمراته اللي هي طليقته ايمان علشان خاطر تربي فيها اولاده. لكن ايمان يعني مش كده وبس، مش خدت الشقة وبس، او هو ساب لها الشقة وبس، لا، ده ايمان بعد مدة بسيطة اتعرفت على واحد تاني اللي هو الطرف الثالث في القضية، وده اسمه محمد، واتجوزوا في الشقة بتاعة عبد الله. عبد الله عرف بالموضوع، وعرف كمان ان ايمان ما قالتش لاهلها انها اتجوزت بعد طلاقها من عبد الله. عبد الله اتصل بابوها واتصل باخوها وعرفهم، قال لهم لازم تقابلوني هناك علشان اقدر اخد الشقة، لو عايزة تتجوز تسيب لي اولادي وتطلع بره الشقة، وانا اقدر اربي اولادي واعرف اربيهم في حضني، واقدر اربيهم تربية كويسة، واقدر احافظ عليهم بعمري وبدمي. الاب والاخ اللي هو ابو ايمان واخو ايمان اتفقوا مع عبد الله اللي هو طلقها انهم يقابلوه عند ايمان. لكن محمد لما راح له، عبد الله لما راح الشقة لطليقته، فتحوا الباب وقعد معاهم وقعد يدردش معاهم، وقال لا انا عايز الشقة. لكن هي قالت له ان انا صبرت عليك كتير وقعدت متحملاك في الغربة كتير، والشقة ديت من حقي اتنرفز عليها. قال لها انت اتجوزتي، ده تعبي وشقاية، الشقة ديت انا سايبها لاولادي مش لجوز ام اولادي. اتنرفزت عليه، شتمته، اهنته، قامت خناقة بينه وبينها. جوزها اللي هو الحالي محمد اتدخل في الموضوع، يعني راح جاب سكينة علشان يضرب بيها عبد الله، لكن عبد الله اخد منه السكينة وبتعبير ادق، وعبد الله بيحاول ياخد السكينة من محمد اللي هو جوز ايمان الحالي. ايمان جت تدخل في الموضوع علشان تسلك محمد وعبد الله عن بعض، السكينة جت في بطن ايمان، ايمان ماتت في خناقة بين جوزها وطلقها، وهي اللي ماتت بعد ما عملت مشكلة كبيرة جدا. الله يرحمها ويرحم جميع الاموات يا رب. لكن دلوقتي مين الجاني ومين المجني عليه؟ الجاني عبد الله اللي قعد 12 سنة متغرب ومراته تتطلق ويسيب لها الشقة بتاعته عشان خاطر اولاده، ولا ايمان اللي اتقتلت بعد ما خدت شقة عبد الله وتعبه وشقاه في 12 سنة غربة، وبعد كده تجيب واحد غريب تتجوزه في شقة جوزها او في شقة اولادها، وتجيب جوز ام لاولادها؟ الله اعلم ممكن تكون معاملته ازاي مع اولادها.
كمان الجاني محمد جوز ايمان الجديد ولا عبد الله. لكن في كل الاحوال المجني عليه هما الاولاد، المجني عليه اولاد عبد الله واولاد ايمان اللي يعتبروا اتيتموا من بدري. والله اعلم ابوهم ممكن ياخد كام سنة حبس لو اثبتت التحريات ان هو كان بيدافع عن نفسه ومحمد هو اللي كان بيتعدى عليه بالسكينة فعلا. اللي احنا بنقوله ده ديت هي التحقيقات الاولية في مركز ومدينة العاشر من رمضان في اسم تاني. طبعا هو كان راح بلاغ الاسم تاني العاشر من رمضان ان فيه واحدة عندها 32 سنة اسمها ايمان مقتولة في الحي ال11 يعني في منطقة هناك اسمها عمارات مصر الحجاز، وان جوزها هو اللي قتلها، او معنى ادق واصح طلقها هو اللي قتلها، وكل الانظار اتجهت ان عبد الله هو القاتل الحقيقي. لكن في التحقيقات بتقول انها كانت خناقة، عبد الله بيدافع عن نفسه قدام محمد اللي هو الزوج والطليق بيتخانقوا، ومحمد اللي هو الزوج عايز يقتل الطليق دفاعا عن مراته اتدخلت في الموضوع اللي هي ايمان. السكينة جت فيها غصب عن عبد الله وغصب عن محمد، مفيش فيها تعمد، ده شجاعة. انا مش عارف يعني نقدر نقول ايه في قضية زي ديت اتطلقت معاها اولادها من طلقها، من حقها تتجوز في الشقة ولا لا؟ وانت يا عبد الله طلقت مراتك وسبت لها الشقة عشان خاطر اولادك، انت سبت لها الشقة هتفرق معاك اتجوزت فيها ولا اتطلقت، ولا هتفرق معاك في ايه؟ لكن انت كان ممكن تعمل احسن ليك ولاولادك، تعمل حاجة احسن ليك ولاولادك. اكتب الشقة باسم الاولاد وسيبها في حضانة امهم اتجوزت، عرف اهلها زي ما انت عملت، وخد اولادك او خد حقك القانوني بالقانون بدون ما تقتل وبدون ما تتخانق وبدون ما تتشاجر، بدل ما وديت نفسك في داهية وخليت اولادك هيعانوا في التربية بتاعتهم، وممكن يعانوا طول عمرهم في حاجة هم ملهمش ذنب فيها غير ان امهم اتطلقت من ابوهم واتجوزت. وانت كل اللي هيبقى مذكور عنك ان انت حاولت تاخد حقك وحق اولادك من طليقتك، بقيت عار على اولادك وعلى عيلتك بسبب غشوميتك، بسبب تهورك. بالقانون تقدر تاخد حقك، بالقانون تقدر تعمل اللي انت عايزه، بالقانون تقدر تحافظ على شرفك، وكمان تحافظ على مالك، وكمان تحافظ على عرضك، بالقانون تقدر تعمل كل حاجة. لكن اللي انت عملته ده ضيعت طليقتك، ضيعت نفسك، ضيعت اولادك، خسرت كتير قوي قوي قوي. واكتر حد خسران في الموضوع ده هو اولادك. اولادك هم اكتر حد خسر، خسروا امهم، خسروا ابوهم، خسروا حاجات كتيرة جدا جدا جدا. مفيش فلوس الدنيا ولا كنوز الدنيا كلها تقدر تغني اولادك عن امهم، ولا تغني اولادك عنك، ولا هتقدر تعوضهم في يوم من الايام عن حنان امهم ولا بعدك عنهم. كان ممكن بالقانون او بقعدة عرفي بالاتفاق مع اهلها تاخد حقك كامل مكمل تالت ومتلت من غير ما تخسرها حياتها، وتخسر انت كمان سنين كتيرة ممكن تقضيها من عمرك. الله اعلم القاضي ممكن يحكم عليك بكام سنة بعد التحريات وبعد الاجراءات اللي هتحصل. الله اعلم اللي اتقال في التحقيقات ده بعد ما التحريات تكمل هيكون سليم 100% ولا في حاجات كتيرة انت مغيرها في الاقوال. طبعا هم دلوقتي بيعملوا تحرياتهم، المباحث والجهاز الشرطي بيعمل تحرياته، محمد مقبوض عليه، عبد الله مقبوض عليه، بيحاولوا يشوفوا ملابسات القضية فين بالظبط ومين اللي غلطان. لكن اللي انا اقدر اقوله ان كله في القضية ديت خسران. عبد الله خسر سنين من عمره، محمد بيخسر مراته الحالية، الاولاد خسرانين اب وام، الجد والجدة والخال خسرانين بنتهم، كله خسران. وكمان اكتر حد خسران في القضية ديت هم
اولاد عبد الله واولاد ايمان اللي هيعانوا في المجتمع، اللي هيتربوا تربية ربنا وحده اعلم بيها، اللي اكيد هيربيهم جدهم وستهم لامهم، اللي ممكن يبقى فيه معاناة في تربيتهم. والله اعلم عبد الله بعد كده هيقدر ياخد اولاده ولا لا. والله اعلم ايه اللي ممكن يحصل في المستقبل من عيلة عبد الله وعيلة ايمان. ودي كانت حلقتنا النهاردة، وفي اخر الحلقة بشكركم وبرجو دعمكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.